السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم صلاح من قناة ديكور. إن شاء الله هنقدم النهارده فكرة جديدة جدا للديكورات للحيطة أو الجدران. تابع معايا الفيديو ده، أتمنى منك إن أنت بس تشترك في القناة وتعمل لايك على الفيديو وتكتب لي تعليق وتتابع مجموعة فيديوهات على قناة ديكور. تابع. ان شاء الله النهارده انا هعمل لكم فيديو عن جلد الثعبان. جلد الثعبان اللي هو شغل جلد الثعبان، الشكل بتاع جلد الثعبان ازاي بيتعمل، وهننفذه ان شاء الله معانا هنا في الحيطه، وهقول لكم ازاي تعرفوا تعملوا شغل جلد الثعبان. وتابعوني كويس جدا في الفيديو دوت. اتمنى منك انت بس تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتدعمني كويس جدا في القناه وتقول لي ايه رايك في مجموعه الفيديوهات دي. فتابع معايا الفيديو كده وشاهد احنا هنعمل شغل ايه، شغل جديد جدا، يعني تقريبا ما حدش عمله هنا في كوطن عربي، ما حدش عمل الشغل دوت. ازاي تعمل شغل جلد الثعبان هتشوفوا معانا في الفيديو ده ان شاء الله ازاي تعمل ديكور جلد الثعبان. ده معجون بلاستيك، ده معجون بلاستيك، والمعجونه من جيرسي اسمها تشيل. لما ترسم بصبعك كده زي ما انتم شايفين كده، السكينه بتبدا تهوي بالراحه جدا على الشغل. طبعا دي السلكه اللي انا قلت لكم عليها، دي سلك عادي، سلك متفرغ. تبدا بتدق انت طبعا بالسلكه دي كده عشان تعمل لك ايه
الحراشيف بتاعت التعبان، اسمها حراشيف. الحراشيف بتاعت التعبان السلكه. دي السلكه بتدق علشان تعمل نقط صغيره اللي هي بتبقى في جلد التعبان دي بالسلكه دي، وتسيبه يشد شويه قبل ما ينشف. يعني بسيبه حوالي 10 دقايق بالظبط قبل ما ينشف، وبهوي عليه بالسكينه بالراحه جدا بحيث ابدا انعم وابدا اظهر تاني الشغل اللي انا كنت عملته هنا دوت. اظهره تاني هيعمل لي شغل جلد التعبان، وطبعا هتشوفه بالاسود انا هعمل ايه. بس تابعوني، استنى بس لحد ما ينشف. طبعا كده هو شد شويه، كده بس نمشي بالراحه جدا عليه. دي الوان بلاستيكيه. خلاص من نقط خفيفه جدا. ده طبعا اسود، ده اللون اسود، العلب اللي هي الالوان العاديه.